مرحبا بكم معنا في عندي فكرة، المسابقة في بعث المشاريع اللي تعيشوها اون ديريكت كل جمعة على اكسبريس اف ام. احنا توا في مرحلة التصفيات، وكل جمعة يتعداو عدد من المتسابقين اللي بعثوا لنا فكرتهم على موقع عندي فكرة.tn. زعما كيفاش باش تكون المواسون نتاع الجمعة هذه من ناحية لي ممبر دو جوري اللي باش تلاحظوه الجمعة هذه غياب عايشة النيفر، غران روم دو سيزون، ان شاء الله ترجع لنا فيسا. هكا الجوري فقد لو سول ممبر فيمينان نتاعو، زعما فقد الحنان نتاعو. زادا نبداو مع اول كانديدا وسيم بوعظمه، اصيل الكيف وجانا من سوسه. الفكرة c'est un conteneur à déchets ménagers innovant et intelligent. ايش يعمل بالضبط؟ C'est un conteneur déjà الكونتونور نتاعو اكبر من الكونتونور actuel، اكبر 3 مرات sans pour autant que ça prenne plus d'espace au sol. الكونتونور هذايا فيه خاصية أخرى اللي نجمو نحطوا فيها un système de communication، وهذه هي l'intelligence pour des sites éloignés. اللي وقت اللي تعبى يبعث لنا un SMS pour dire que je suis rempli, venez me vidanger. Donc هذايا السوجي تاع البروجي. تقول 3 fois plus grande. C'est quoi l'intérêt d'augmenter la taille, d'une part, et puis la poubelle est gênante. Je ne comprends pas, je comprends encore moins l'intérêt d'en faire une encore plus grande. Donc la gamme اللي موجودة اليوم la contenance نتاعها c'est 770 litres. Dans la plupart des cas, vous allez vous retrouver avec 2 ou 3. L'intérêt d'augmenter la taille, c'est de pouvoir الأفكار أهم حاجة في المرحلة هذه. ماناش طالبين من المتسابقين أنهم يجيو وعندهم فكرة كاملة على البروجي، أما على الأقل يكونوا عملوا une recherche préliminaire وتكون فكرتهم أوريجينال فيها خاصية، un avantage concurrentiel يخليها تنجم تنجح. كل جمعة on part à la pêche aux idées. أما تو تشوفوا لي لجنة التحكيم متاعنا اللي متكونة الجمعة هذه نذكر من وليد بالحاج عمر، عبد الستار مبخوت ومهدي الخميري، ما ترضى كان بالحوت الكبير. فكرة المشروع هي باش نعملوا لي زابونمون سور انترنت، ما عادش الناس تقعد تستنى وتشد الصفوف، خاصة في لي مترو في لي زوتوبوس. قلنا زاد كيف فما برشا جمعيات يحبوا يعملوا الابونمون نتاعهم، معناتها يعملوا كارت بومبر. ليدي لازم تكون اول حاجه اورينتي باش تكون انت عندك فالور اجوتي، لازم تكون اورينتي للبريفي ولازم تزيد البلوس. كي جوست موديول دو بايمون اون ليني تعملها الكلوب وحده يعملها، معناها ديما تخمم شنو الحاجه الزايده مش الفكره. سيما لومي واحده من لي كانديدات اللي تعداو اليوم قدام لجنه التحكيم تاع عندي فكره، دونك قدمت لهم مشروع. كان تعطينا في كلمتين شنو هي الفكره اللي قدمتها؟ الفكره نتاعي هو ريسيكلاج دو ماتيريال انفورماتيك، لي زامبريمونت لي بي سي، بعدنا نستعملوهم ما نطيشوهمش، نعاودوا نستغلوه في حاجه اخرى. البلاستيك نجمو نعاودوا نريسكلوه، لي كومبوزون الكترونيك نجمو نستغلوهم. Comment vous allez collecter ces ordinateurs-là? Comment vous allez organiser la collecte? J'ai pensé lancer un page de site web. انت par exemple انت عندك تكونتاكتيني فيا انترنت، وهنا تحب انت اسكو انا نمشي نشوفوا البي سي ونعطيك معناتها، هو يقول لك اسكو غراتويتمون ولا معناتها بي. هذه مقتطفات من الافكار نتاع المشاريع اللي تعرضوا قدام لجنه التحكيم الجمعه هذه في المعهد العربي لرؤساء المؤسسات، وين نسجلوا جمعتين اخرين ونعرفوا شكون ال20 لوغيا اللي باش يعيشوا معنا عام كامل وباش تعرفوهم اكثر. نذكر اللي الوقت الحاضر لي ممبر دو جوري اكاهو يختاروا، اما بعد انتوما زاده كلمتكم تمشي وتنجموا تفوتيو باش تمنعوا لي كانديدا بريفيري نتاعكم. تنجموا من توا تزوروا موقع عندي فكرة.tn وتكتشفوا لي فيديو نتاع لي بروميير اوديسيون. ا تو سويت. تسمعوا في عندي فكرة على اكسبريس اف ام، وقاعدين نتعرفوا على المشاركين اللي قدموا افكارهم عام السنة. شكون ينجم يكون انتربرونور؟ ممكن انت اللي تسمع فينا توا عندك لا فيبر انتربرونوريال وماكش عارف. ان توكا ما فماش بروفيل واحد برك، ونكتشفوا كل جمعة شكون من المتسابقين اللي راو فيه لجنة التحكيم لو بروفيل دو لونتربرونور. الكانديدا الجاي ان فيت كانديدات غالب عليها شوية طابع الأم الصعيبة، يزي تاتي أحيا، زعما سو كوتي اغريسيف يعجب لي ممبر دو جوري. نكتشفوا فكرة وفاء مرزوقي. الفكرة متاعي لي تري سامبل.
Donc, elle consiste à développer un site dynamique d'enchères de prestations de services qui permettait à tout consommateur d'accéder à tous les corps de métier. La rémunération نتاع السيت كيفاش باش تجي؟ La rémunération, généralement, soit par les inscriptions, ou voilà, les abonnements annuels, des abonnements annuels pour ceux qui veulent intervenir sur le site et offrir leurs services. Bon, Hassitra est très à l'aise, ils sont très sympas, on est à l'aise. Bon, c'est vrai, je suis à trac, je vais un site, mais dans l'ensemble, parfait. حتى من الجوري متاعنا جينيرو بالنصايح بالكريتيك بالاقتراحات اما سونز اوكان بوبوليزم وبكل صراحه حتى ولو ساعات لي كونديدا يحسوهم صعب شويه على خاطر حتى الانتربرونوريا صعيب. بعث المشاريع يحب الخدمه يحب الجينيروزيتي زاده. احنا في اكسبريس اف ام نزيدوا في القيمه اما ما نزيدوش فوق القيمه. ساعات الواحد يحب يخمم في كل شيء ويزيد برشا حاجات في مشروعه للي يضيع في التفاصيل ويضيع ليسونسيال. أنس الزمالي أصيل باجة بلاد خير مشهورة بالخيرات متاعها مخارق زلابيا كناف سي نورمال دونك أنه قدم لنا مشروع متاع ماكلة. المشكلة اللي تقريبا زايد شوية كليل وزعتر. نحبوا نعملوا ان ايدي دي ليفريزون خاطر كي تبدا الفوتراك انستالي معناتها قدام الفاك معناتها البروف مثلا في السال دو بروف ولا الديريكتور وهو معناتها يخدم عليهم ما يكومونديش معناتها بار تليفون ولا في السيت ويب ولا ابليكاسيون اندرويد زاد على التليفون. وعندنا ايديا اخرى انه نستعملوا لي درون نصور دي هليكوبتر صغيره. سور لي 3 مينوت اللي خديتهم عديت 2 مينوت وانت تحكي لنا على الدرون وعلى البيسيكليت وعلى الفيسبوك واتسيتيرا اتسيتيرا. موي اون سان فو دو تو سا سا نا ريان افوار افيك ليدي. ليدي انه نستليو فوتراك قدام الفاك اول حاجه باش نبداو معناتها عليه ليه هذا يعطيني الفرصه باش نذكر اللي ما سيبناش للوغيا نتاع العام اللي فات اللي باش نتبعوا مشاريعهم وين خلطوا ونشاركوهم في لي زيفينمون المهمين نتاع عندي فكره سيزون 2. اللي كملنا عندي فكره دونك جددت البزنس بلان تاعي مشيت بيان سور للبنوك باش يعاونوني في الفون بروبر تاعي. لو بروجي a pris plus de forme, voilà, tout un concept. عندي ولا showroom et un atelier avec un associé. Dépôt de plan d'affaires lundi prochain, BPME et voilà. بعد ما هبط أنس الزمالي حسيته ترهوج شوية. كي عملنا بوز مشيت بحذاه وفسرت له اللي لجنة التحكيم صعيبة معاه في مصلحته واللي برشا منهم يحبوا ياخذوا المشروع متاعه يستناو منه بركة أنه يوضح الرؤية. دايوغ بعد البوز خدام هذه الخميري الكلمة وعطاه فكرة هايلة باش نسهلوا المأمورية بها على المتسابقين. ايدي للميسيون اسكو بوكو دو كانديدا ليدي نتاعهم كانت حسنوها شويه يمكن سا باس اسكو بو لور دوموندي دو نوز انفويي بتاتر العباد اللي يحبوا un nouveau un descriptif de leur idée améliorée. Derrière le masque, les membres du jury sympathiques ونفاد الكوياسر في التسجيل وقد ما يظهروا صعاب derrière la froideur se cache un cœur fragile يتأثر فيه سا. الفكرة بتاعي هي un site culinaire donc un site de cuisine tunisien ou innovant. انا الحقيقه الإيدي عجبتني علاش على خاطر في تونس ديما ناقصين ان كونتوني عندكش اون ايدي ولا بتاتر مش توا دوموندي مي عندك اون ايدي معناها اسكو سو جون دو معناها فيو لو مارشي تونيزيان نجموا زعما ليها ان انتيري دو فير ان سيت كوم سا اسكو تتصور نجموا رونتابيليزي معناها تاع البروجي. خممت في الافيلياسيون خممت في لي بون دو ريدكسيون لي بوبليسيتي سيبلي. عيد ميلاد سعيد لوليد بالحاج عمر وان شاء الله ترجع لنا عايشه نايفر لاباس. لا سيزون 2 دو عندي فكره سانونس بروميتوز. تسمعوا في عندي فكره على اكسبريس اف ام الموسم الثاني وفما سؤال ديما يرجع في ليزوديسيون تقبلوا لي جون بركه فما ليميت داج؟ الاجابه لونتربرونوريا ما عندوش عمر اما صحيح اللي ساعات فما ان جاب جينيراسيونيل يخلي التعامل مع المتسابقين الكبار في العمر مختلف شويه. سؤال اخر ديما يرجع كاين انا شاركت قبل في مسابقه بعث مشاريع اخرى عندي الحق نشارك؟ الاجابه كانك مازلت ما حليتش المشروع متاعك وتحس المشروع مازال موقفش على ساقيه ينجموا المبادرات يكونوا متكاملين
مثلا سي فتحي الشريف تحصل على تمويل في مبادرة سوق التنمية للبنك الإفريقي للتنمية، وجانا لعندي فكرة يلوج على الكمالة. فكرة المشروع هي ان جيت رورال بور توريزم ايكولوجيك. نحب نسأل سؤال بديهي، انت تبحث على تمويل ولا على تيم يكمل يتعاون معاك؟ لا بلوتو ان تيم. اما تقريبا وليد بالحاج عمر الجمعه هذه فتق مواهبه، احنا قلنا عيد ميلاده ودنيا وحنيه شيء. نذكر كمان اللي حتى واحد ما هو اليميني من توا باش يعاودوا يبعثوا تكست موضح محسن بعد ما سمعوا الفيدباك نتاع الجوري، والبالماريس فينال دون 2 سمان. وكان يعجبكم الكاركتير سونغان نتاع وليد بالحاج عمر، اقعدوا معنا بعد الاخبار باش تسمعوا اون سيليكسيون دي مومون فور نتاع الحلقه هذه من عندي فكره. تسمعوا في عندي فكره على اكسبريس اف ام، وباش نجاوب على السؤال اللي طرحته اول البرنامج، زعما غياب عايشه النيفر طيح في الكوتا نتاع الحنان في البرنامج؟ نجم نجاوب اللي البالماريس نتاع الصعب ديما عند وليد بالحاج عمر ومهدي الخميري. دايوغ ما نعرفش كان لاحظت ولا لا، الجمعه هذه لجنه التحكيم ما اختارت حتى مشروع، نيت، زيرو، نادا. هذا ما يعنيش اللي ما عجبهم حتى واحد، اما يحسوا اللي الافكار ناقصه شويه خدمه ويخيروا يستناو. نسمعوا توا اون سيليكسيون نتاع الاوقات اللي حسينا فيهم لجنه التحكيم طلعت لها الادرينالين. اي سور لي 3 مينوت اللي خديتهم عديت 2 مينوت وانت تحكي لنا على الدرون وعلى البيسيكليت وعلى الفيسبوك وإتسيتيرا إتسيتيرا. Moi on s'en fout de tout ça. Ça n'a rien à voir avec l'idée. J'ai envie de poser une question. عليه un ingénieur en génie électrique يخمم باش يحل un magasin معناها de vente de produits معناها d'occasion achat et vente. كيما يقولوا لي جون سون بيتيي. نتلقاو الجمعه الجايه في عندي فكره. نذكر اللي تنجموا تحضروا معنا في التسجيل في اليا سي او، ادخلوا على موقع عندي فكره.tn وقيدوا رواحكم باش تحصلوا على الباس. اوترومون تلقاو زاده في السيت عندي فكره.tn الفيديو نتاع البرايم الاولاني. تحيات طارق مراد وفريق عندي فكره. على سمان بروشين. عندي فكره بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم انتربريز.